أنا تعرضت لتهديدات كثير، طفل عمر 6 سنين تعرض لتهديدات هو ووالده، لهذا الأمر اضطرينا أنه نترك البلد ونسافر على تركيا. أنا علي من بلدة كفرنبودة، من ريف حماة كفرنبودة. اشتهرت بمقطع على اليوتيوب أشو عملنا له. طلعت بفترة وأنا ببلدي تعرضنا لقصف وهجر وتدمير، واللي شفته أنا بعيني كان عمري 6 سنين، القصف والدمار اللي صار. 10% من دخله. اشتهرت بجملة أشو عملنا له. تعرضت لقصف، أنا كنت ببيتي والطيران عم يضربنا، حتى بالمرة نزلت قذيفة بعيد عنا 300 متر، وهالشيء أنا شفته بعيوني والرعب اللي صراحة. لهيك من نتيجة الشيء شفته صورت هذا المقطع الفيديو وانتشر. أنا تعرضت لتهديدات.